السلام عليكم، مرحبا بكم في حلقة جديدة من وصفات من مطبخ هندوشة. الحلقة ديال اليوم غادي تكون وصفة الحلاوة، يعني طريقة تحضير الحلاوة لإزالة الشعر من كل مناطق الجسم والمناطق الحساسة. فطريقة سهلة ومضمونة، فما عليكم غير تتبعوا الفيديو من الأول حتى الآخر، وهو مشروح كتابيا باللغة العربية والفرنسية والإنجليزية والدارجة المغربية. فهاد الطريقة سهلة، فكان سبق لي وحضرت في فيديو سابق طريقة التحضير ديالها، ولكن ما كانش مشروحة مزيان وما كانش مود واضحة. فاليوم أنا درت ما أمكن باش نوصل لكم طريقة التحضير ديالها، فهي ضرورية للنساء. فبالنسبة لي فهذه هي أحسن طريقة لإزالة الشعر، فكتخفه وما كتخليهش دائما قوي. وصراحة فهذه هي طريقتي باش اللي كنستعملها أنا شخصيا. دابا نخليكم مع لائحة المقادير ومن بعدها طريقة التحضير. في كاسرونة على نار متوسطة غادي نوضعوا السكر، من بعدو 5 نتاع المعالق كبار ديال عصير الحامض. كيف كتشوفوا عبرتو لكم قدامكم باش تعرفوا المعلقة كتكون كبيرة، والماء 2 معالق وعلى نار متوسطة. وضعت لكم الوقت باش تشوفوا تقريبا شحال خدا مني بالوقت بالتقريب. ومن بعد غادي نبقاو مستمرين في التحراك دائما، التحريك المستمر. غادي ندير الفيديو على سرعة خفيفة باش الفيديو ما يكونش طويل بزاف، ولكن غادي تشوفوا كل ما كيغلي انا كنحرك كنبقى مستمرة حتى نشوفوا التتمة. الفيديو شرحته لكم بالتفصيل من الاول حتى الاخر، انا ما قطعتش من الفيديو، خليته تقريبا غير سرعت من السرعه ديال الفيديو هكا باش تلاحظوا معايا وتشوفوا، وان شاء الله وتنجح معكم ايضا الوصفه. فما عليكم غير تجربوا وتعاودوا، فما خاسرين حتى حاجه. معليش للمره الاولى غير تعلموا فيها، المره الثانيه الثالثه ان شاء الله غادي تعرفوا صافي تعلموا لها. يعني حتى واحد ما زاد معلم، كل شيء فتنا من هذه التجربه.
كيف كتشوفوا بدا الماء كيتبخروا الخليط ولا كيعقد شي شويه وبدات كتاخد اللون. وكي كيولي اللون ديالها تقريبا بني بحال كيف كتشوفوا بحال هكا تقريبا، فغادي تكون الرغوه هكا، فهو عادي غادي غير تنقصوا على العافيه دابا. ومن بعد غادي نديروا واحد التجربه باش تعرفوا واش لاسير هي موجوده. غادي توضعوا قطرات، واحد القطره على داك الطبسيل اللي راه جانبا، ونخليوها حتى تبرد. بين نقوموا بهذه التجربه ما نساوش ان الكاسرونه كنكونوا نقصنا عليها كيف كتشوفوا راه الرقم 2 ما بقاش الرقم 5 كيف كان، باش نشوفوا واش طابت. وهكا الا خليناها 5 ما تجي تبرد الاخرى حتى هي تكون فاتت الطياب ديالها. كنضيفيو على الكاسرونه حيت بانت لي صافي موجوده، خدات اللون ديالها. بالنسبه لهاد القطره كيف كتشوفوا كان نقدر نجمعها بيديا وكنقدر نجبد فيها، هذا كيعني انها لاسيغ موجوده. دابا غادي نكملوا تتمه التحضير ديالها. تقريبا خدات معايا 13 حتى ل 12 دقيقه ديال الطياب. من بعد غادي نوضعها اما في بواطه اللي كتكون عريضه، كيكون عريض الفم ديالها كيف كتشوفوا، ما كتكونش الفم ديالها صغير، كيكون عريض، اما من بلاستيك او الزجاج من الاحسن. وكنخليوها حتى كتبرد تماما، عاد كنرجعوا ليها باش نستعملوها. من بعد ساعتين حتى ل3 سوايع على حسب حرارة الجو كيف كتشوفوا كنقدروا نحشيو فيها الصبع. اما الا خليناها بات ليلة كاملة او سيمانة ولا فكتولي جامدة. فهاد الاثناء غادي نديروها بين الى لقيناها جامده بزاف فغادي نديروها في الميكرووند لمده 3 ثواني على نار منخفضه نتاع الميكرووند، غير باش يولي الشكل ديالها بحال هكا كيف راكم تشوفوا، باش تقدوا تهزوا واحد الطريف منها وتبداو تستعملوها، ولمده 3 ثواني في الميكرووند. اما الا استعملتوها غير في اليوم نفسه من بعد 2 ساعات 3 سوايع فغادي يكون نورمالمون الشكل ديالها بحال هكا. فدابا غادي نبداو غادي نحطها في طبسيل ونمشي نغسل يديا ونرجع نخدموها. كتشوفوا خديت غير النسبه اللي غادي نستعملها باش نحيد ازاله الشعر وكنبدي نخدمها. فلهذا سميتها الحلاوه سهله التحضير يعني، وماشي معقده، ماشي بحال الوصفات الاخرى كي يلزم عليكم انكم تعجنوا الكميه كلها اللي خدمتوها. من بعد ما غسلت يديا دائما باش نهزها كيخصني نفخ يديا، وحتى الطبسيل اللي حطيتها فيه كننفخ باش ما تلصقش فيه، فهذه نقطه ضروريه. كيف كتشوفوا معايا دابا كنعجنها بقطرات قطرات غير خفيفه من الماء، ودائما وانا كنجبد كيف كتشوفوا بهذه الطريقه حتى كنحصل على الشكل المناسب. نخليكم تشوفوا مع الصور. ملاحظه كنبقاو نعجنو كتر ما كنضيفو في الماء، يعني كنضيفو واحد شويه د الماء وكنعجنو بزاف عاد كنضيفو. فنخليكم دابا تشوفوا تيما.
حتى كتولي على هذا الشكل. اللون ديالها تقريبا بني فاتح، نقدروا اننا نسرحوها على المكان اللي بغينا نحيدو منه الشعر، وتحيد بسرعه ما تكونش قاصحه. فطريقه ازاله الشعر دائما بالنسبه لليد، انا غادي ندير لكم تجربه في اليد ديالي غير باش نوريكم طريقات كي ديروا باش تحيدوا الشعر، فهي ماشي سهله، خص مع المده انكم توالفوها. دائما كنعاودوا نعجنوا الا شفنا وحنا كنحيدوا الشعر مثلا وشفنا انها شويه نشفت خاصها الماء، كنزيدوا بعض القطرات كنعجنوها وكنكملوا ازاله الشعر. المهم كنوضعوها دائما على عكس الشعره. كيف كتشوفوا اليد فعندها الشعر كينبت من الجهه الاخرى، ماشي بحال الرجلين كنديروها من التحت للفوق، اما اليدين كتجي هكا يعني عوجه. وكنبقاو مستمرين بهذه الطريقه. فالصور كيبان لي انها كتوضح، غير كان ايطاليوها بحال هكا وكنجبدوا. بالنسبه لي جاتني العجينه شويه كبيره، غادي نقسمها على زوج ونكمل التتمه ديال ازاله الشعر. نخليكم تشوفوا بالصور. كيف كتشوفوا كنحيدوا كل الاماكن. الا شفنا شي بلاصه فيها شي شعيرات كنعاودوا نرجعوا لها، وكنحيدوا كنبقاو مستمرين بنفس الطريقه الى كل الجوانب حتى ما كتبقى حتى شعره. ونتمنى الحلقه ديال اليوم تكون نالت اعجابكم. ضرب لكم موعد في الحلقه القادمه مع وصفه من وصفات مطبخ هندوشه، وصفه بطبيعه الحال غادي تكون اكله. فنخليكم دابا مع النتيجه كيف الاخيره. فهذا عادي الا شفتوا ان بقاو بقع حمراء حمر على اليد ديالكم فهذا عادي، وحتى الا خرجوا لكم حبيبات رقاق فهذا عادي. من بعد يوم او يومين على الاكثر فكيمشي لكم. وما تبخلوش علينا انكم ديروا بارطاجي الفيديو وجيم، فهذا كيشجعني انني نعطي اكثر. وتشتركوا على القناة باش توصلوا بكل جديد وصفات من مطبخ هندوشة. ونقول لكم نهاركم مبروك والسلام عليكم.